السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان المشاهدين والمتتبعين وكذا المشاهدات والمتتبعات الكرام والكريمات، تحية لكم أينما وجدتم سواء داخل التراب الوطني أو خارجه. معكم أخوكم عزيز تغدا. هذه الحصة التدريبية الأخيرة من شهر رمضان. إذا ما كانش يوم غد يوم عيد، إذا كان يوم عيد هذه هي الحصة الأخيرة، وإذا ما كانش غدا العيد غادي نديرو مازال واحد الحصة إن شاء الله بالدراجة الهوائية إن شاء الله. هذه الحصة اليوم كتجي يوم الأحد فاتح ماي 2022 على مسافة 21 كيلومتر. أكنول، بويسلي، إحموتن، دهرناضور، تيغزراتين، والعودة إلى أكنول إن شاء الله بحول الله. نسأل الله التوفيق بحول الله. حصة اليوم جريا على مسافة 21 كيلومتر إن شاء الله. اليوم يوم جميل وممارسة الرياضة. فوالا دوار من دواوير قزناية ويسلي. كنشوف معنا هاد الطبيعة تبارك الله ما شاء الله، أشجار اللوز، الزيتون. يعني أنا صعدت هاد الهضبة باش ناخدكم هاد الفيديو من البلاصة هادي ويسلي. يعني توتال ديال الحصص ديالي التدريبية في هاد الشهر رمضان فيما يخص الدراجة الهوائية 112 كيلومتر الحمد لله. بالنسبة للجري 79 كيلومتر بهذه الحصة هذه ديال اليوم كندير اليوم ان شاء الله. يعني حصيلة لا بأس بها في هذا الشهر المعظم. فوالا هذه الطريق السريعة تازة الحسيمة كما كتشاهدوا معنا. يعني هذا مشروع غرس أشجار اللوز بدواوير جناية تبارك الله ما شاء الله. يعني مثل هذه المشاريع خصنا التشجيع ديالها صراحة، ونتمناو تعود بالنفع على سكان هذه الدواوير. يعني عموما في هذا الفصل، فصل الربيع، كتكون الطبيعة الحمد لله يعني قزناية بعد التساقطات الأخيرة يعني انتعشت آمال الساكنة بموسم فلاحي جيد إن شاء الله بحول الله. هذا دوار إحموتن كما كتشاهدوا معنا. يعني طبيعة الخلابة ما شاء الله تبارك الله. هذا مسجد إحموتن. يعني قزناية غنية بثرواتها الطبيعية، خاصة الأشجار مثل أشجار اللوز وأشجار يعني الزيتون. كاين أشجار أخرى ولكن هادو هما اللي عندهم الدرجة الأولى هنايا في قزناية تبارك الله ما شاء الله. فوالا دار الناظور. يعني أنا فضلت أنني نصور لكم هاد الطبيعة خلابة عوض أنني نطلع الطريق الفوق ونصور لكم تما. يعني الطبيعة أفضل، يعني نستغلوا الفرصة ديال وجود الطبيعة ونصوروا فيها الذكريات. هذه المدرسة ديال دهر الناظور، وهذا الجامع ديال دهر الناظور. تما كاين الطريق أكنول أجدير. شكرا لكم على كل الدعم والمساندة، بارك الله فيكم. نتمنى أن نلتقي في مناسبات قادمة إن شاء الله، في حصص تدريبية أو مغامرات إن شاء الله بحول الله. إلى ذلكم الحين أستودعكم الله. عيد مبارك سعيد إن شاء الله على الجميع، وإلى الملتقى إن شاء الله.